الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة سقي الماء، صدقة جاريا بإذن الله تعالى. عن السيد خليل عبد الرحمن أبو عواد. السيد خليل عبد الرحمن أبو عواد. السيد حيام خليل شهوت. السيد حيام خليل شهادة. اللهم اسقهم من أنهار الجنة، اللهم اسقهم من أنهار الجنة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذو الجلال والإكرام. ربي يسر ولا تؤسر وتمم علينا بالخير. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.